قال: ما نصيحتك لشخص مدمن على العادة السرية صورة خليعة كلما تاب رجع إليها؟ أولا يتقي الله عز وجل، فإن هذا الأمر محرم، والعادة السرية محرمة، والله عز وجل يقول: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. الأمر الثاني، النبي صلى الله عليه وسلم لما أرشد الشباب قال: فمن لم يستطع فعليه بالصوم، ما قال عليه بالعادة السرية. يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة ليتزوج فإنه غض للبصر وأحسن الفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم. الشيء الثاني أيها الشباب، أيها الأولاد، هذه العادة عادة سيئة والله مضرة. ولهذا لو تلاحظون أن الجيل الآن، الجيل الجديد المتزوج اللي هو عاد له 10 سنين بده يدور عن منشطات مقويات، منشطات مقويات. بعض الآباء قد تجاوز 75 سنة وهو اللهم بارك ولا شيء، ولا يحتاج إلى منشط ولا مقوي. الآن الشباب ما له 10 سنة، والسبب أنه كما قال الدكتور محمد علي البار، وهو لو كان كتاب جميل وكان يشيد به شيخنا مقبل رحمة الله عليه، كان موجودا معنا في دماج، قرأت الموضوع، كان يقول السبب أن هذا العادة السرية خروج المني أكثر من الجماع أو الاحتلام. خروج وتكرار هذه العملية يستلزم فك، ثم بعد ذلك ما يستطيع الرجل أن يأتي أهله. وانظروا إلى الآن أغلبهم يعني يحتاج إلى حبة منشطة، فمنهم من يوصي إلى مصر ومنهم إلى الأردن من أجل هذه الأمور. أما بالنسبة للحل، الحل أولا تعلم أن الله عز وجل مطلع عليك، وأن الملائكة تكتب ما تفعل. أم يحسبون أن لا نسمع سرهم ونجواهم؟ بلى ورسلنا لديهم يكتبون. أيضا من الحلول أنك يعني لا تشاهد هذه المقاطع التي تثيرك. من الحلول تكثر من الصيام، من الحلول أنك تتزوج، فابتعد عن هذه العادة السيئة.